السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، 10 نوفمبر 2024 من زنقة المنكوبة. اليوم عندنا لقاء مع خونا محمود. محمود محمود يا محمود، الله يبارك. السلام عليكم. قلنا السلام عليكم يا جماعة. معليش خويا احمد تحبسنا شوية بك الغناء هذا تاعه. والله يا عادي. يا ها دوك نقول لك حاجة، الواحد كي يعود complexé mais faut pas يكومبليكسينا la vie تاعنا هكذا. حنا ماهوش باش نشغلوا بالناس ولا باش زعما نصوروهم ولا باش نديروا الشيعة ولا. حنا اللي طارشنا حجره نطرشوا حنا برده. هذا من الاخر بعد. انا من معلن عليكم الحرب، انتم اعلنتوا عليا الحرب تاع عدلان فوزي الروج. اخي درت عجار اش عليها هاي صوت وصوره. خويا احمد الله.